تعال يا ولد، شنو هاي الفلوس طيتها صاحبك؟ خذ الفلوس روح. ها استاذ. رضا هاي انت شنو هاي الفلوس طيتها لزميلك؟ استاذ ما منطي فلوس. بابا رضا انت من الطلاب المتميزين عندنا، لا تكذب علي، انا شفتك طيت الفلوس، انا راح ادز على اهلكم، يلا روحوا. ها هذا الطالب علي. ها استاذ شلونك؟ خذ هذا المي على حسابي. شكرا بابا علي، ما عطشان. حجينا شلونك؟ ابنك من الطلاب المتميزين عندنا، بارك الله بك على هاي التربية حج. ما الله ودك استاذ. عمك متزوج متاخر وعلاه هو هذا خلفتي، ومن يطلع من المدرسة يساعدني، والحمد لله والشكر من هو تقول عليه متفوق. والله خطيه هاي العالم، بس بقى سالفة الفلوس اللي رضاوي يجيبها علي، تعرف مصدرها منين؟ هذا رضا، خلينا نشوفه طلع حاج منه. رضا هذا استاذ علي. ها استاذ. رضا بابا اريد تقول لي الفلوس منين تجيبها، جاي تعطيها لعلي ولا تكذب علي. استاذ انا احكي لك الصدق، انا ابوي شهيد وامي قاعدة تطير من راتبنا. عافية بابا رضاوي، بارك الله بيك وبامك. استاذ انا امي تقول ابوك دافع عن الوطن والفقراء، واحنا قاعد نساعد الفقراء. بعد امه ده المجتمع اللي ما يقدر ابن الشهيد.